ندير معكم واحد العصير كيجي في رمضان شهوة منه خطير، فيه ليمونه، فيه حامضه، وفيه حامضه. فين هي الحامضه؟ المهم فيه الماء. المهم في الغالب كديري ايترو، غير دابا انا كان المهم كاين الماء، كاين ليمونه، كاين شوية النعناع والسكر على حساب السكر، على حساب اللي نتوما بغيتو. نحطو فيه ليمونه، بسم الله، نحطو هكا، نحطو النعناع، نديرو فانيلا، ندير السكر، ونزيد عليه حامضه. دابا راه كنتسنى راجل يجيب لي الحامض سميتو، نزيد عليه حامضه، نزيدها هنا ونخليه، نغطي عليه ونخليه حتى الوقت يقرب الفطور ولا قبل الفطور باش ديريه في الثلاجة، ونهزوه ونطحنوه ونصفيوه ونزيدو عليه الماء، نزيد عليه السكر على حسب الذوق ديالكم، وصافي ديروه في الثلاجة كيبرد، كيجي شهوة منه خطير خطير خطير.